تجروا يا البنات، تجروا تسمعوا جديد. راني فرحانه، morale ي راهو طالع اليوم. اجروا، شفت ليبو تليبو تليبو كيما راكم، اجروا اجروا اجروا، بارطاجيو لي هاد les stories يا ناس. عندي حاجة très importante حنقولها لكم. راح ندير حلوة العيد، راح نديرو اول حلوة المعروفة اللي كامل نديروها، كامل نحبوها، وتخلص la veille تاع العيد، يعني ما تروحش معنا نهار العيد، تحبس عند la veille. بنيون دوك جبت معايا بعض المقادير اللذيذة اللي راح نوجد بها الوصفة ديالي. راح نبدا باللوز. bon، حندير شوية لوز مرحي وشوية لوز حبو نرحيه je pense. voilà، دوك نشوف اذا كفاتني هذه الكميه، ندير غير بهذه. voilà، نحمسوه bien sûr parce que هذا يجي ماشي محمس بزاف. دوك نفرغوه كامل هنا نحمسوه. على باليش اذا نتوما في البنيون تاعكم ديروا اللحظة ولا لا. لا، bon هذه.